سلام اصدقائنا المتابعين، كما راكم تشوفوا سوق عامر، سوق سطيف اليوم، سوق الماشيه، سوق الخرفان، الكباش. نشوفوا بعض اسوام الكباش. ما دامكم للصفحه مع j'aime abonner وتبعوا معنا الفيديو الى الاخير. وش سموكم؟ 12 ونص. لا عاد تصور، نقول لك 15. 12 ونص الاولى. يا ما انا عندي. يقولوا السوق غالي. غالي غالي، لا لا غالي. 15 ونص. هو 12 ونص. لا، 15. هو 12 ونص، 12 ونص، هو 12 ونص. وش سموكم من خالي؟ هذا تو 9 ملايين جملة. وين عادوا منا مولاهم؟ 83 هذا، 8 ملايين و300، 8 ملايين و300. الله يبارك. وين عندهم منا خالية؟ 14 300 السوم السلعة هذه. ديما في الصفحة تاعكم، صفحة عبدو ليزوم والله فهمت عبدو بالعباس فيسبوك. 95، 9 ملايين و500. أو سموها منا مولاها 9 ونص. والثوت قد عطوك؟ 8 600 والذكور 9 ونص. ربي يجيب السوق خالية. وسمعتوا من اخر. 28 28 سما قداش قايمين؟ 8 14 14 14 14. ما تروحش ما تروحش. او سموك من خالية 17 ونص. ايه 17 ونص مليحة. 12 600 جملة. أمرهم يتحاربوا من هنا. الله يربح الله يربح. هاي يتباعوا 12 600 700 12 700 تربحوا هي جملة. مسمار لهم على 100. وفي خمسة ثاني كي ما يصوروش مليون مليون. ما اعرف والله ما نبي. وش سموك يا خالي؟ وش فمك؟ جمل كبش 15 200. وش سموك الخالي من 9 غير 100. هادو مشات هادو مازال ما خسروش. باين مازال ما كسروش. هذا طوا 11. واش سموك يا خالي؟ 28 300. 28 و 300. 10 2010 ونص. ثلاثة منا طوه 7 7 7 ونص في الريدي. وش سموك منها خالية؟ هذو الزوج 10 10 10 مليون 10 مليون. ولك حال هذا؟ وهذا تاع 96 هذا لك. او مليح. وين اتمنى خالي؟ باب ربي عندك دلقم شوي خويا وذكر عندك دلقيم دلقم شوي تفرق ساعة ماكلة تاكل ضرب ما يفرقش صح. ما خش سموه من مولاه. والله ما البيت 12 700. 12 700. هذه السلعة 12 700. 12 700 12 700. او سموك من الخالية؟ 22 600. شو معاهم؟ زوج ذكور زوج نتاوات. السلعة هذه قال لك تباعت وقيلة ستير سله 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 يا هذه السلعة مبيوعه. تباعت 1400، تباعت 1400.